معكم أمينة بن صديق من مدينة أكادير، ساكنة حاليا في فرنسا في مدينة تور بالضبط. قريت في أكادير، درت إجازة في الإنجليزية باش نتبع في مسار التعليم، ولكن من بعد تبدلت الظروف وجيت لفرنسا ملي تزوجت ودرت التصميم اللي كنت ديما كنحلم نديرو من المغرب. كنت كنحلم ندير التصميم وندير هادشي كاع اللي متعلق بالموضة. ودابا انا من بعد ال formation ديال التصميم بديت الخدمة هنايا، وقررت ندير الماركة ديالي ونخدم في هذا الميدان في فرنسا. Je suis Kamel et je suis ravi de vous accueillir à la maison et vous présenter le travail de Amina, ma femme, qui fait un travail magnifique au niveau de ses tenues resplendissantes avec des tissus luxuriants. Et ça nous permet de voyager et je la soutiens à 200% dans ce qu'elle fait. Elle a créé sa marque qui s'appelle Mila Création et elle mérite d'être connue à l'international parce que vraiment ce qu'elle fait, c'est très très beau. Et je la soutiendrai tous les jours. Et quand je vois ses tenues, moi j'ai les yeux qui brillent. C'est juste magnifique. منين كريت la marque ديالي اللي سميتها ميلا كرياسيون، جيت هنايا فرنسا كان شوية في الاول صعيب انه نكون indépendante ونخلق marque ديالي بوحدي، ولكن بفضل يعني التعاون ديال العائلة والسوتيان ديال راجلي اللي هو عنده واحد l'esprit d'artiste، يعني شجعني باش نكمل في هذا الميدان وندير خدمة في هذا الميدان ونخلق هاد الماركة ديالي. بالنسبة للمشروع ديالي، بما انه انا بديت هاد ال formation وقريت على التصميم في فرنسا، ولكن كنتمنى اني ندير هاد المشروع ونكملو في المغرب وندير تمايا شي حاجة، شي مشروع ديال التصميم، سواء في نخلق زعما بوتيك ديالي او لا ندير مدرسه ديال هادشي كيدرسوا ديال التصميم للشباب ديال المغرب باش نصمموا داكشي تقليدي او لا حتى عصري، وديما كتبقى اللمسة المغربية هي الاولى في كاع هاد التصاميم كاملين. بالنسبة ليا المغرب هو الملهم الوحيد في التصاميم كاع اللي كندير، بالاخص كاع الخدمة ديال l'artisanat ديالنا وديال المعلم. وحاجه اخرى كانت inspirée حتى من الثقافات الاخرى بحال الثقافات الاسيوية، الهند، اليابان، وثقافات افريقية. كنحاول ن mélanger بين هاد الثقافات لانه تاريخيا كان كلشي متعلق على بعضو، عن طريق كنقولوا طريق la soie اللي هي كانت بين كتخلق علاقة بين افريقيا واسيا واوروبا، ولكن كيبقاو هاد التصاميم كلها كتجيب من les origines واللي هما تمغربيت ديالنا. وديما كنفتخروا حنايا بهاد التمغربيت وبالخدمه المعلمين، وكنبغيو نوصلوها في احسن وجه للعالم كامل، المغاربة ديالنا سواء خارج او داخل الوطن.